هذا l'hôtel Monastir Centre، هذا au plein centre-ville مليح. ثم في قلب المونستير كاين هذا الحبيب بورقيبة ورينكيس، trois hôtels معروفين. الاخرين تلقاهم خارج la ville، فيه tout ce qu'il faut mais خارج la ville 5 étoiles et tout. هذا bien عجبني انا والله ما شاء الله، و moins cher يعني على ال prix. والله ما كنت عامل حسابي mais ال prix مليح، c'est كيما يقولوا pratique. 60 دينار 70 دينار، واحد 22 اورو ولا 23 اورو. تقدر تعقب 2 semaines هنا ب 200 اورو. وقدامك les snacks à côté، هادي magasins صغار تاع des petits restaurants. و la ville غير منا مش بعيدة، يعني مش تاع 10 دقايق من البحر. ها هنا برا l'hôtel تاع تبع هنا. ندخلوا الداخل. عندكم واحد الغنة تاع موسيقى ليبيا، تاع ليبيا. هاي كاين تاع يا دنيا يا دوار هذيك فيها، كاين المهم هذاك كنا نعمل. هاو هنا l'hôtel. يا Elle est pas mal, hein. هنا بار. السلام عليكم. انا نصوروا فيكم هنا، نعملكم في publicité باش المرة الجاية نجيب نبعث لكم les Algériens. نزل.